الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وحذره من آفات اللسان وبعث إلينا نبي الصدق والإحسان. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وما أحسن قيل: جراحات السنان لها اتيام، جراحات السنان لها اتيام، ولا يلتاه ما جرح اللسان. أساتذتنا العظام وضيوفنا المكرمون وإخواني الطلبة، أولا أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا من حسن عظيم سعادتي وشرفي أن أقوم بين أيديكم لأتحدث إلى حضراتكم حول الموضوع صيانة اللسان ومسؤوليتنا. إخواني الأفاضل، من المعلوم إن الله تعالى خلق الإنسان وعلمه وأكرمه الله بني آدم بنعمة العقل والبيان، وحق هذه النعمة أن تشكر ولا تكفر. عباد الله، إن الدين الإسلام هو الدين الكامل في أحكامه الشامل في تشريعاته، وقد هدى إلى أرقى الأخلاق وأرشد إلى أكمل الأدب ونهى عن مستنكر الأفعال والأقوال. وإن مما وجه إليه الإسلام من الفضائل والآداب بأدب الحديث وحسن المنطق عن اللهو وفضول الكلام. عباد الله، إن اللسان من أعظم الجوارح الأثرة وأشدها خطرة، فإن استعمل فيما يرضى الخالق وأنفه الخلائق فهو من أكبر الأسباب الفوز والسعادة والتوفيق لصاحبه في الدنيا والآخرة. ولكن بعد ذلك إذا لم يبالغ الإنسان من سعادة اللسان وصونه فيسقطه من الأعلى إلى الأسفل، ومن النجاح إلى الفشل، ومن العزة إلى الذلل، ومن الهداية إلى الضلالة، ومن الفرح إلى الحزن، ومن السماء إلى الأرض. وهذا اللسان الذي ينعكس أفكار الإنسان. وفي الأخير أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.